انا كل المصنع عندي من شركه توب ليزر. ليه اخترت شركه توب ليزر وليه اخترت ان مصنعي كله يكون من الشركه دي؟ معاكم المهندس احمد رضوان، مؤسس وشريك مصنع كامب لخدمات CNC. احنا عندنا تقريبا كل ما يخص شغل المكن CNC من رواتب او بلازما او مكن ليزر. الهدف من مصنع كامب ده ايه؟ هو التصنيع للغير في تقريبا كل ما يخص مجالات. الناس اللي شغاله في الكلادنج، احنا عندنا في مصنعنا متوفر تقطيع وتفريز شغل كلادنج. الناس اللي شغاله في شغل تجليد الاخشاب احنا متوفر عندنا. الناس اللي شغاله في الابواب الحديد او الاسوار الحديد عندنا متوفر الكلام ده كله ان شاء الله في المصنع. احنا ابتدينا في المجال دوت من حوالي سنه ونص تقريبا، وكان اول مكن عندي من شركه توب ليزر. بصراحه خلال الفتره ديت كان تعامل معاهم خدمه ممتازه جدا، خصوصا خدمه ما بعد البيع. يعني تقريبا ما فيش مره احتجت المهندسين الصيانه او الدعم الفني الا ما كان متوفر. ايا كانت الاعطال متوفرين تقريبا في كل وقت، قطع الغيار. فده اداني ثقه وادى الناس اللي معايا في الشركاء معايا في المصنع ان احنا نخلي كل مكاننا من الشركه ديت. انا المهندس احمد رضوان، ودي كانت تجربتي مع شركه توب ليزر.